عليكم. J'espère que vous allez bien. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشوفوني dans cette nouvelle vidéo. Alors la vidéo ديال اليوم concernant l'œuvre ديال La Boîte à Merveilles concernant première année bac. La vidéo ديال اليوم bien sûr غتكون مهمة، ما كاينش شي حاجة كنديروها هنايا ما مهماش. Il se peut qu'il se pose comme une question dans l'examen régional ou حتى les examens ديال القسم. C'est pour ça خاصكم تعرفوا لي زانفورماسيون اللي غنعطيكم اليوم. تبعوا لا فيديو من الاول حتى الاخر. الوغ اليوم غادي نخدموا لو كونتكست هيستوريك دو لا بواط ا ميرفي. شنو هو لو كونتكست هيستوريك ولا شنو كنقصدوا به؟ كنقصدوا به السياق التاريخي او السياق الزمني اللي وقعت فيه او اللي نزلت فيه لا بواط ا ميرفي. عندنا شاك رومان كتكتب او كتبوبليا من طرف واحد الكاتب كيكون عنده ان كونتكست هيستوريك خاص بها. يعني شنو هي الحاجه اللي تزامنات مع هذيك لا بوبليكاسيون ديال ديك لو رومان. أنتيغون عندها ان كونتكست هيستوريك خاص بها، لا بواط ا ميرفي عندها ان كونتكست خاص بها، لو ديرني جور بالنسبه للبروميير دوزيام اني كونديد، اي رومان عندها ان كونتكست خاص بها. وكيخصكم بيان سور تعرفوا شنو هو لو كونتكست وشنو هما الاحداث اللي كانوا واقعين في ديك الوقيته، باش الا طرحت لكم اون كيسيون وكتطرح ماشي الا طرحت مي فريمون كتطرح، الا طرحت لكم هاد الكيسيون تعرفوا تجاوبوا عليها، يعني تقدروا تجاوبوا في الامتحان على ديك لي كيسيون. لا كيسيون كتكون عليها ان بوين. بالنسبه لا بواط ا ميرفي شنو هي الوقيته اللي تبوبليات فيها؟ من خلال الوقت اللي تبوبليات فيها غادي نعرفوا شنو وقع في ديك الوقيته. ملي كنرجعوا للتاريخ ديالنا العميق او المغربي، حيت بيان سور لا بواط ا ميرفي كتبها احمد الصفراوي. احمد الصفراوي كاتب مغربي، يعني اشنو وقع في البلاد ديالو هو باش فاش كان كيكتبها. بالنسبه لا بواط ا ميرفي كما كنعرفوا تكتبات في 1952 وتبوبليات في 1954. في هذيك لا بيريود ملي كنرجعوا للتاريخ المغربي كنلقاو انه كانت واحد الاحداث اللي وقعوا، وهذوك الاحداث هما اللي كيتسموا ان كونتكست هيستوريك. جيسبر نكون شرحت، كنبسط بما فيه الكفايه باش انكم تفهموني. نقرا لكم هادشي اللي في الطابلو ونشرحوه من بعد. La Boîte à Merveilles, c'est un roman autobiographique écrit par Ahmed Sfaraoui en 1952 et publié en 1954. 54, oui. À cette époque, le Maroc, bien sûr, le Maroc, le Maroc était sous la colonisation française. En 1952, notre pays était colonisé par les Espagnols au nord et par les Français au sud. شنو كنفهموا من هذا الباراغراف؟ قلنا لا بواط ا ميرفي بيان سور. قبل ما نجاوبوا على الكاستيون كنديروا واحد التأطير لهذاك لوفر، كنذكروا شنو هو الاسم ديالو، كنقولوا شكون الكاتب وامتى تبوبليات، عاد من بعد كندوزو لو كونتكست. يعني الا بغيتو تجاوبوا بهذه الطريقه غيكون من الاحسن. La Boîte à Merveilles, c'est un roman autobiographique كنعرفوا بلو جونغ ديالو، écrit par أحمد الصفراوي bien évidemment en 1952. تكتبات في 1952 وتبوبليات في 1954. في هذاك ليبوك، يعني في هذيك الوقيته، لو ماروك المغرب عرف اولا كان تحت لا كولونيزاسيون. شنو هي لا كولونيزاسيون؟ بيان سور هي الاستعمار. كولونيزاسيون فرانسيز، الاستعمار الفرنسي. كيف كان لي فرنسي كانوا دخلوا المغرب واحتلوا اولا استعمروا المغرب طيله واحد المده. في 1956 يعني من مور ما تبوبليات لا بواط ا ميرفي ب2 ans، 1956 notre pays était colonisé par les Espagnols au nord. كانت كولونيزي يعني كانت مستعمره من طرف لي اسبانيول، الاسبانيين في النور في الشمال، اي par les français au sud في الجنوب. يعني كانت مستعمره المغرب دوبلومون. لي اسبانيول كانوا مستعمرين لو نور اي لي فرونسي كانوا مستعمرين لو سود. هادشي اللي كان وقع في 1956 بيان سور من مور ما تبوبليات. هذا هو لو كونتكست. كنعرفوا لو كونتكست من خلال السنوات اللي كنشوفوا السنه اللي تبوبليا فيها لو رومان، وكنشوفوا السنوات اللي قريبه ليها ولا نفس السنه ممكن تكون فيها واحد الحدث تاريخي وقع في هذيك الوقيته. جيسبر هادشي يكون واضح وضوح الشمس. يعني ما كاينش حاجه اوضح من هادشي. جيسبر بيان ايفيدامون تكونوا استفدتوا وتكونوا فهمتوا وتكونوا استوعبتوا شنو قلت لكم.
بيان سور ابونيفو الا كنتو مازال جداد وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد، وخليو ليا فو كومونتير و سوجيستيون لتحت الا كان عندكم شي اقتراح ولا شي تساؤل ولا شي حاجه ما فاهمينهاش اولا شي حاجه انا مازال ما حطيتهاش لكم، حطوها لي في لي كومونتير راني كنجاوب، كنقرا كاع لي كومونتير وكنجاوبهم كاملين. واللي باغي ان كونتاكت بريفي بيان سور دوزو عندي الانستغرام، مرحبا بكم. هادشي اللي كان بالنسبه لهاد لا فيديو، جيسبر تنال الاعجاب ديالكم، تهلاو فراسكم حتى اون اوتر فيديو ان شاء الله.